يا بلادي، يا اهلي وكل احبابي، عايشين كلنا على مودك لا تزعل عمري وحياتي. الحكومة راحت والله يرحم الرئيس، ايران بال80 سقطت والكويت بال90. انقتل هذا الشاب ما نفهم منه منين، ونتحدى كل امريكي نكسر نذبح بالسكين. شنو ذنب الوطن يوميا قاتل مجروح، اتعودنا على انفجارات يلا كافي بس حروب. قررت ارسم حرف من دولة اسمها بغداد، وجمعت الحروف طلعنا احنا اخوان. رقم قياسي جنا بالقلوب واللمة، وصرنا هسه اول شعب نص اهله متهجرة. ارهابي ضد الايمو شمسوي حتى تقتلوه، يحطوه على الرصيف وبالبلوك يضربوه. مو حرام تسووه اخوكم تفجروه، ليش انتم ما تعرفون بالنار راح تحترقون. اصلي عراقي رافع الراية اني وافتخر، واللي ما يعجبه طلقة وحدة راسه وانتحر. معروف على الشعب العراقي صاعد وبطل، واذا ما تصدق اسألوا شو باقي الدول. اصلي عراقي رافع الراية اني وافتخر، واللي ما يعجبه طلقة وحدة راسه وانتحر. معروف على الشعب العراقي صاعد وبطل، واذا ما تصدق اسألوا شو باقي الدول. زاد همي ليش قلبي يصرخ حيل، اوف من الغربة صارت ظلمة صعبة ليل. يعني مجتمعنا يبقى ما يتطور ليش وقت، هذا اللي يفكر يعيش راح يموت للأبد. يا يهودي كافر انت منين جايب هالقساوة، هذا صغير ما تروح ما تكتله مثل الحمامة. وانت تعرف شنو قصدي، نار مشتعلة بطفل امه تبكي دم وانت قلبك ما يحن. ما عندنا ابدا فرق شيعي لو سني مسيحي كردي، ويا العربي يمشي هو اللي ينور طريقي. سوف اكتب الرسالة وراح ادزها يا صديقي، قلمي خلص هسه شلون اعبر عن حبيبي. تالي يا دمار فلسطين ويمن، دمعة نزلت من مصر وسوريا الاسد، اردن بغداد ليبيا لبنان المغرب العربي، وكلنا واحد يا الله. اصلي عراقي رافع الراية اني وافتخر، واللي ما يعجبه طلقة وحدة راسه وانتحر. معروف على الشعب العراقي صاعد وبطل، واذا ما تصدق اسألوا شو باقي الدول. اصلي عراقي رافع الراية اني وافتخر، واللي ما يعجبه طلقة وحدة راسه وانتحر. معروف على الشعب العراقي صاعد وبطل، واذا ما تصدق اسألوا شو باقي الدول.